السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع من أحدث وأجمل وأبسط المربعات بالكروشيه، وأتمنى يا رب إنه ينول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. المربع ممكن نستخدمه استخدامات كتير جدا، ممكن نكون منه ستارة، ممكن نكون منه مفرش للسفرة، ممكن تكوني منه ملابس، يعني تعملي منه كارديجان شال مستطيل، تعملي منه بلوزة مربعات. يعني نقدر نستخدمه في اكتر من استخدام. وكمان لو حابه تعملي منه مفرش للسرير، بس هتضطري تستخدمي بطانه، علشان زي ما احنا شايفين الوحده بتاعتنا مفرغه. يعني بتكون اجمل بصراحه في مفارش السفره او في الملابس او في الستار. يعني لو تكوني منها ستاره هتكون حلوه جدا وجميله. هستخدم معاكم بس للتطبيق، لكن طبعا مش بنكون بيه مفارش السفره. خيط صوف متوسط السمك. انا معايا خيط كرتوبو زي ما احنا شايفين. ده خيط تركي بيكون 300 متر، 100 جرام. بنستخدم له إبرة رقم 3.5 ملم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية طبعا بنستخدم إبرة رقم 3.5 ملم. بسيب مسافة من الخيط وابتدي أكون دائرة سحرية على 2 من الأصابع. بسيب 10 سنتي من الخيط وببتدي ألف على إيديا بالشكل ده الخيط، وارجع للخلف وارجع تاني للأمام. بجيب الخيط مش جنب بعضه، لا بجيبه عكس بعضه بشكل حرف الإكس، وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحية التانية. تكون عندي هنا حلقتين، بدخل تحت الحلقة الأولى وبسحب الحلقة التانية من تحتها، بلف ايدي واخرج الخيط من ايديا واحدة واحدة، واتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين. طرف الخيط اللي هو غير متصل بالشلة بحافظ عليه لانه بيقفل الدائرة السحرية في النهاية، وطرف الخيط المتصل بالشلة ببتدي ارفعه على ايدي عشان اعرف اشتغل. قبل ما ابتدي اشتغل انا معايا حلقة الابرة، هلف الخيط واخرج منها كده، بكون عملت سلسلة. السلسلة دي بتقوم معايا بدورين. الدور الاول خلاص عملته وقفلت لي الدائرة السحرية. الدور التاني بتكون جزء من ارتفاع الغرزة الاولى، او ارتفاع الغرزة الاولى لو بشتغل بغرزة حشو، لان بيبقى ارتفاعها سلسلة واحدة بس. طيب هنشتغل دلوقتي بغرزة العمود ب3 لفة. هكون غرزة كلاستر مكونة من عمود ب3 لفة. طيب ارتفاعنا للعمود ب3 لفة بيكون كام سلسلة؟ 5 سلسلة. ارتفعت منهم واحدة اللي قفلت بيها، هكمل عليهم كمان 4 يبقوا 5. كده 2 3 4 5. هعتبر ال5 سلاسل دول اول عمود ب3 لفة معايا موجود في غرزة الكلاستر، وابتدي اكون كمان بعد منه 4 عمود مكونين من لان احنا عايزين غرزة الكلاستر فيها 5 عمود مكونين من 3 لفة. يبقى كده 1. هعد بقى معايا حلقة، بلف 1 2 3. طالما قلت 3 لفة معنى اني بلف الخيط على الابر مرتين. لو قلت عمود بلفة واحدة بلف مرة واحدة، لو قلت بلفتين بلف مرتين، لو قلت 3 بلف 3 4 5 6، اي عدد بقى انت عايزة تلفيه على الابرة بنسميه عمود بعدد اللفات اللي انت لفتيها على الابرة، او بعدد اللفات الموجودة عندك في الباترون لو معاكي باترون مكتوب. وطبعا في الباترون المرسوم بتكون في شرط عدد شرط، يعني بتديكي شكل رمز الغرزة العمود وعليه عدد الشرط المطلوبة منك. هدخل تحت في الدائرة السحرية، اسحب الخيط واخرج. كده معايا على الابرة 1 2 3 4 5 الحلقة الاساسية والثلاث لفات والحلقة اللي لفيت وخرجت بيها. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا كده معايا 4. الف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 3. الف الخيط واخرج من حلقتين. لو بكمل العمود لاخره هلف الخيط واخرج من حلقتين، لكن انا محتاجه ان انا اكمل غرزه كلاستر فبخلي الحلقه الاخيره من كل عمود بشتغل. يبقى ده اول عمود، ده تاني عمود. بلف تاني 1 2 3. هدخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، والحلقه الاخيره بخليها معايا على الابره. ده عمود 2 3. ده رقم 4. ثلاث مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين وبخلي الاخيره. كده تكون عندي 1 2 3 4 5 5 حلقات. في الغرز اللي جايه هيكون معايا 6 حلقات، لكن في الغرزه الاولى بس بيكون معايا 5. ليه بيكون معايا 5؟ لان للاسف الحلقه الاساسيه هي اللي عندي، هي اول حلقه من العمود الاول. هلف الخيط واخرج من ال5 وابتدي ارتفع 9 سلسله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. بعد ما خلصت الكلاستر الاولى، احنا طبعا بنكون 4 غرزة كلاستر، بس ما بين كل غرزة كلاستر والكلاستر اللي بعدها بيكون عندي عمود ب4 لفة بعد ما باخد ال9 سلسلة. هعد بقى دلوقتي 1 2 3. كده 1 2 3 4. يبقى انا عندي هنا حلقة اساسية وعديت 1 2 3 4. هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. ده عمود ب4 لفات كامل على بعضه، مش كلاستر، يعني بشتغله للاخر. الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين،
الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج حتى من الحلقتين اللي في الاخر، يعني بلف الخيط واخرج من كل الحلقات حتى اخر حلقتين، لاني بخلص العمود لاخره. هرجع اخد 9 سلسله، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وارجع اكون تاني كلاستر مكونه من 3 عمود بلفه، مكونه من 5 عمود ب3 لفه، عفوا 1 2 3 5 عمود ب3 لفه يا بنات، 3 مرات كده. بصوا عندي حلقه اساسيه ودي حلقه اول عمود، يبقى كده 1 2 3 ده تاني عمود، تالت عمود وبنخلي منه الحلقه الاخيره، رابع عمود، خامس عمود ب3 لف. اصبح عندي كده ايه يا بنات؟ عندي الخمس حلقات 1 2 3 4 5 والحلقه الاساسيه. المره دي هلف الخيط واخرج من 1 2 3 4 5، وهخلي الحلقه الاخيره مع الحلقه اللي خرجت بيها الف الخيط واخرج منهم هما الاتنين مع بعض، بحيث دول بيكونوا لي حلقه من فوق اشتغل فيها بعد كده. 9 سلسله، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 عمود ب4 لفة، 1 2. بصوا بقى عشان نبتدي من الاول، معايا حلقة ولفيت 1 2 3 4، بقى معانا 5 حلقات. هدخل هسحب الخيط وهخرج، بقى معايا كده 6 حلقات. الف الخيط واخرج من 2 اتبقوا 5، الف 2 الخيط واخرج من 2 اتبقوا 4، الف الخيط واخرج من 2 بقوا 3، الف الخيط واخرج من 2 بقوا 2، الف الخيط واخرج منهم. 9 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، بكون غرزة كلاستر مكونة من 5 عمود ب3 لفة، وارجع 9 سلسلة عمود ب4 لفة، 9 سلسلة، وهكذا لغاية ما في النهاية بيكون معايا 4 غرزة كلاستر مكونة من 5 عمود ب3 لفة و4 أعمدة ب4 لفة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في النهاية بعد ما خلصت آخر عمود ب4 لفة. هبتدي اشتغل 1 2 3 4، وهلف 1 2 3 على الإبرة، وهروح فوق غرزة الكلاستر الأولى، بدخل تحت الفراغ الخاص بيها، ألف الخيط وأخرج، ألف الخيط وأخرج من حلقتين، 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 كده كأني عملت التسع سلاسل اللي كنا بنعملهم، بس على شرط ان انا بكون واقفة في المنتصف التسع سلاسل زي ما احنا شايفين. وده طبعا هو المطلوب معانا، ان احنا نكون واقفين في نص الفراغ اللي هو خاص بالسلاسل التسعة اللي احنا ايه بنختم عنده. طيب هرتفع سلسلة من نفس المكان، وهدخل في نفس الفراغ اشغل غرزة حشو. بقى احنا كده ايه عرفنا ليه احنا عايزين نختم في نفس المكان ده، لاني بشتغل غرزة حشو في بداية السطر الجديد في نفس المكان. ارتفع 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، هسيب غرزة الكلاستر ماليش علاقة بيها، وبعد بقى 1 2 3 4، وفي سلسلة رقم 5 بعمل غرزة حشو. بس نعد كويس، 2 3 4 ادي 5 اهي، اعمل حشو. هيقابلني هنا العمود ب4 لفة، باخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وهروح فوق العمود ده هكون زاوية مكونة من عمود ب3 لفة، 3 سلسلة، عمود ب3 لفة فوق نفس الفراغ. كده 1 2 3، وهروح فوق العمود اشتغل عمود 3 لفة لحد اخره، 3 سلسلة، 1 2، بسم الله الرحمن الرحيم، كده 3. مش عارفه انتي اتلبكتي ليه كده. كده 1 2 3، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كمان دي متلبكه. في نفس الفراغ هلف 1 2 3، بسم الله، بدخل في نفس الفراغ هو كون عمود ب3 لفه كمان، ناخد 5 سلسله، 1 2 3 4 5، وهنيجي بقى للتسع سلاسل اللي عندي من تحت، بعد 1 2 3 4، وفي رقم 5 بدخل وبعمل غرزة حشو تاني كمان مرة، 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، هنسيب السلاسل الباقية واسيب غرزة الكلاستر والسلاسل التسعة اللي جايين، بعد 1 2 3 4، وفي رقم 5 بدخل وبعمل غرزة حشو. هرجع كمان 5 سلسلة،
1 2 3 4 5. المرة دي هيقابلني العمود ب4 لفة اللي تحت، بشتغل عليه زاوية مكونة من عمود ب3 لفة، 3 سلسلة، عمود ب3 لفة في نفس الفراغ. كده اول عمود ب3 لفة، 3 سلسلة، 1 2 3، ارجع تاني 1 2 3 لفة وادخل في نفس الفراغ هو واشتغل عمود ب3 لفة كمان، وهكذا 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هيقابلني 9 سلاسل اللي تحت، بعد 1 2 3 4 وفي رقم 5 بدخل اعمل غرزة حشو، 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، بعد 1 2 3 4 5 ادخل فيها اعمل غرزة حشو. غرزة الكلاستر ما بشتغلش فوقيها حاجة خالص يا بنات. هرجع دلوقتي 5 سلسلة وفوق العمود ب4 لفة، بكون 2 عمود ب3 لفة ما بينهم 3 سلاسل، وبكمل بنفس النظام زي ما احنا شايفين كده. خلاص ابتدى المربع معايا يتكون. هكمل بنفس الطريقة لغاية ما اخلص لنهاية السطر وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين في النهاية اخدت 5 سلسلة، وهروح لغرزة الحشو الاولى اللي اشتغلناها اهي، اول غرزة حشو اهي بدخل فيها وبعمل غرزة منزلقة. فوق غرز الحشو كلها هنبتدي نشتغل عمودين، يعني فوق كل غرزة حشو بشتغل 2 عمود بلفة وبعد كده 5 سلاسل. لكن ايه مكان الزوايا بردك هنختلف شوية. هرتفع عمود بلفة واحدة طبعا، يعني 3 سلسلة، 1 2 3، وبعتبره اول عمود عندي، وفي نفس الفراغ كمان هشتغل كمان عمود بلفة. طيب بنشتغل العمود بلفة واحدة ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف بقى لفة واحدة بقى معايا حلقتين، هدخل نفس الفراغ اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، الف خيط واخرج من حلقتين. اكن ابتديت السطر بتاعي 3 سلاسل وعمود بلفه، يعني 2 عمود بلفه في نفس فراغ غرزه الحشو اللي قفلت فيه بمنزلق. هاخد 5 سلسله، مسافه 1 2 3 4 5، هسيب الخمس سلاسل اللي تحت زيهم، هروح الف الخيط على الابره وبروح فوق غرزه الحشو بشتغل 2 عمود بلفه، 1 كمان مره في نفس الفراغ، 2 5 سلسله، 1 2 3 4 5. هروح الاقي بقى ايه دلوقتي؟ شايفين ده انا عندي العمود اللي في الزاويه اللي هي مكون من 3 عمود من 3 لفه، عمود ب3 لفه في الزاويه، 3 سلاسل عمود ب3 لفه. اول عمود منهم انا بشتغل عليه 2 عمود بلفه عادي خالص. يبقى كده 1 كمان مره في نفس العمود الزاويه الاول، 2. بعد كده هاخد 3 سلسله، 1 2 3، يعني هو ده الاختلاف يا بنات، اني بعد ما بخلص العمود ده فوقيه عمودين باخد 3 سلسله وهدخل اشتغل فوق السلسله رقم 3، يعني بسيب اول واحده وبسيب اخر واحده في المنتصف، بشتغل غرزه كلاستر مكونه من 3 عمود بلفه، لفه واحده بردك، يعني بسيب دي وبسيب دي وبشتغل في النص، او بنزل من تحت كده في النص على طول وبشتغل غرزه الكلاستر. هدخل عفوا الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره كده 1، الف الخيط ادخل، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره كده 2 3. معايا الحلقه الاساسيه وثلاث حلقات الثلاث اعمده، بلف الخيط واخرج من 3، يتبقى لي 2، الف الخيط واخرج منهم. هرجع اخد 3 سلسله مسافه، 1 2 3، وارجع اروح اشتغل فوق العمود 2 عمود بلفه واحده، 1 كمان مره في نفس الفراغ، 2. يبقى كده دي مكان الزوايا عندي، دايما فوق المكان اللي عند الزاويه بشتغل كده، العمود نفسه بشتغل فوقيه عمودين، بعد كده 3 سلسله كلاستر مكونه من 3 عمود بلفه، 3 سلسله، 2 عمود فوق العمود التاني من الزاويه. اما بعد كده بقى في المكان اللي جاي كله بيكون كله زي اللي فات بالظبط، 5 سلسله، 2 عمود فوق الحشو، 5 سلسله، 2 عمود فوق الحشو، وهكذا 2 3 4 5، والف الخيط على الابره، بسيب الخمس سلاسل واروح فوق الحشو واشتغل 2 عمود بلفه، 1 2 في نفس الفراغ، 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، هسيب الخمس سلاسل وفوق الحشو بشتغل 2 عمود بلفة واحدة، 1 2 في نفس الفراغ، 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. بعد اخر 5 سلسلة هبص الاقي نفسي فين؟ بسيب الخمسة اللي تحتهم، هلاقي نفسي ايه عند الزاوية، برجع اكرر فوق العمود الاول من الزاوية بشتغل عمودين، ده 1 2 و3 سلسلة، 1 2 3، فوق السلاسل التلاتة بشتغل في السلسلة في منتصف كلاستر مكونة من 3 عمود بلفة واحدة، 2
3 الف الخيط واخرج من 3 حلقات، اتبقى 2 الف الخيط واخرج منهم. 1 2 3 سلسلة، وهروح اشتغل فوق العمود عمود 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2، وبكرر 5 سلسلة 2 عمود 5 سلسلة 2 عمود 5 سلسلة 2 عمود عند الزاوية. طبعا احنا 5 سلسلة 2 عمود هنا، وبعد كده 3 سلسلة كلاستر 3 سلسلة 2 عمود، وبكرر بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر بعد ما اخدت 5 سلسلة. وطبعا احنا غرزة الحشو الاولى كنا شغالين عليها 2 عمود بلفة، ففي ثالث سلسلة ارتفاع من العمود الاول هبتدي اشتغل غرزة منزلق زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب السطر اللي جاي بيكون كله بغرزة العمود بلفة ومعاها غرزة البيكوت، مع بعض الاماكن طبعا في الزوايا بيكون مجرد سلاسل. هنشغلها ونبتدي كمان نشبك مع بعض. هوريكم بس في الجزء الاول ازاي نشغل الجزئية دي، لكن بعد كده بداية من الزوايا نبتدي نشبك مع بعض. تشبيك الوحدة عندنا هيكون في الزوايا، يعني السلاسل الخارجة من الزوايا وغرز البيكوت بس اللي في المنتصف. فوق كل غرزة بشتغل غرزة عمود بلفة، يعني بشتغل 1 2 3 سلسلة وبعتبرها عمود فوق العمود. فوق العمود التاني هدخل بردك اشتغل عمود بلفة. فوق السلاسل ال5 هبتدي اشتغل 6 عمود بلفة، يعني بشتغل 3 وفوقيها وفوق العمود رقم 3 غرزة بيكوت مكونة من 3 سلسلة، وارجع اشتغل 3 عمود بلفة. يعني كده 1 وبشتغل من تحت السلاسل، لان طبعا السلاسل عددها اقل من الغرز اللي احنا بنشتغلها. 2 3 وفوق العمود رقم 3 1 2 3 بشتغل 1 2 3 سلسلة، هسيب 1 2 3 سلسلة، واروح فوق الحلقة الامامية للغرزة العمود ده، والحلقة اللي هي بداخل جسم العمود زي ما احنا شايفينها اهي، بدخل اسحب الخيط واخرج منهم، ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة بالشكل ده بكون عملت غرزة البيكوت اهي زي ما احنا شايفين. ارجع اشتغل 3 عمود 1 2 3، فك بس شويه من الخيط وارجع لكم تاني. العمودين اللي جايين بشتغل فوقيهم عمودين كده 1 واللي بعده كمان 1، ارجع هيقابلني 5 سلسله بشتغل فوقيهم 6 عمود 1 2 3، وفوق العمود رقم 3 بشغل غرزه بيكوت مكونة من 3 سلسلة 1 2 3 سلسلة، وبسيب ال3 سلاسل وبنزل فوق الحلقة الأمامية للعمود، والحلقة بداخل جسم العمود أسحب الخيط وأخرج من تحتهم، وتحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة بغرزة بيكوت، وطبعا سحبت بغرزة منزلقة. أرجع أكمل ال3 عمود 1 2 3 فوق العمودين عمودين 1، فوق العمود اللي بعده عمود، هنا هيقابلني سلاسل 3 بشتغل فوقيهم 1 2 3 عمود 1 2 3، هيقابلني بقى غرزة الكلاستر اللي تحت دي اهي، دي ما بشتغلش فوقيها حاجة يا بنات، بشتغل بس فوق العمود الأخير ده 1 2 3 4 5 6 7، وهعملها غرزة بيكوت بقفلها بردك في الحلقتين هما، واروح بقى بعد كده هسيب غرزة الكلاستر اللي تحت دي واشتغل فوق التلاتة 1 2 3 عمود بلفة زيهم 1. وطبعا انا هنا كده لو انا ما بشبكش في حاجة دي اول واحدة، لكن طالما هنشبك هرجع معلش الوحدات دي السلاسل دي، وبعد العمود الاخير احنا كنا بنرتفع 7 صح، هرتفع نصهم 4 3 عفوا 3 1 2 3، وهجيب بقى الوحدة المقابلة ليا، برفع الخيط بتاعي لفوق كده وبجيب الوحدة المقابلة ليا عند الزاوية من منتصف هنا، بنزل اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين بلف الخيط واخرج منهم كده كأني ارتفعت السلسلة رقم 4. هرجع تاني ارتفع 1 2 3 سلسلة المكملين طبعا للسبعة، وارجع بقى اقفل غرزة البيكوت في الحلقة الامامية مع حلقة جسم العمود نفسه، ادخل اسحب الخيط واخرج منهم من الحلقة الموجودة عندي على الابرة كده. شبكت انا فين؟ في الزاوية المقابلة ليه. ارجع بقى اشتغل 3 عمود فوق ال3 سلسلة 1 2 3 فوق العمودين عمودين 1، والعمود اللي بعده عمود
هنا هيقابلني 5 سلسلة بشتغل فوقيهم 6 عمود، في العمود رقم 3 فيه بيكوت وبشبك في الوحدة المقابلة كده. 1 2 3 1. انا كنت برتفع 3 سلاسل، هرتفع سلسلة واحدة بس، وهجيب الوحدة اللي هي طبعا مقابلة في غرزة البيكوت اللي قصادي اهي، بنزل من تحتها من داخل الغرزة بالشكل ده، اسحب الخيط واخرج من تحتها، معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم، بعتبر دي السلسلة رقم 2 وارتفع سلسلة واحدة بس كمان، وارجع بقى فوق غرزة العمود نفسها في الحلقة الامامية وحلقة جسم العمود اقفل بغرزة منزلقة كده. شبكنا في الفراغ البيكوت اللي بعده 3 عمود كمان. 1 2 3 فوق العمودين عمودين زيهم. 1 1 ارجع فوق الخمس سلاسل 6 عمود. 1 2 3 سلسلة، اروح للوحدة اللي في الخلف تحت غرزة البيكوت اللي في الخلف، اعمل غرزة حشو بعتبرها السلسلة رقم 2 واخد بعدها سلسلة رقم 3 اهي، وارجع اكون 3 عمود بلفة. 1 2 3 كده خلصنا الخمس سلاسل، اروح فوق العمودين عمودين. 1 1 ارجع 6 عمود، في تالت عمود بشبك. 1 2 3 سلسلة، هجيب الوحدة اللي في الخلف تحت غرزة البيكوت، بنزل اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم وارتفع سلسلة، واكمل هنا بقى ايه. بس قبل ما اكمل 3 عمود بقفل غرزة البيكوت بمنزلقة او بغرزة الحشو ايهما طبعا تفضلين كده. 1 2 3 العمودين فوقيهم عمودين. 1 1 الثلاث اعمدة فوقيها 3 اعمدة، الثلاث سلاسل عفوا، 1 2 3 فوقيها 3 عمود. 1 2 3 وهنا بقى ايه فوق تالت عمود بشتغل 1 2 3 سلسلة، وبروح بقى للزاوية المقابلة فوق السلسلة اللي في المنتصف اهي او من تحت السلاسل، بسحب الخيط واخرج واكمل. هنا دلوقتي احنا كنا ارتفعت 3 والحشو اللي قفلت بيها دي تعتبر رقم 4 5 6 7، يعني بكمل كمان 3 سلاسل كمان، وارجع تاني لنفس العمود الاخير اقفل غرزة البيكوت بمنزلقة، وارجع بقى اروح اشتغل على ال3 عمود دول، 3 عمود 3 سلسلة عفوا 3 عمود. 1 2 3 وهيقابلني بقى بنفس الطريقة العمودين فوقيهم عمودين، ولو في طبعا وحدة مقابلة ليا هنا بشتغل عليها كنت شبكت فيها زي ما احنا شايفين اهي، بظبط بقى ايه شكل الوحدات. لو عندي وحدة تانية هنا كنت بشبك فيها، وطبعا الوحدات كلها بتتجمع مع بعضها في وحدة الزاوية، يعني الزاوية المربع اللي هنا هشبك زاويته بردك هنا من تحت. هدخل بقى فيها ازاي؟ انا بيكون عندي 2 هم مجتمعين، بنزل من المنتصف هنا اهو، او بدخل في منتصف المكان ده، بس هو من المنتصف في النص كده بالظبط، بدخل اهو كده، اسحب الخيط بتاع الحلقة اللي معايا في الوحدة الجديدة اللي بشغلها، وبعد كده ايه ابتدي اشبك بردك الوحدة الرابعة، ببتدي ادخل في المكان اللي في المنتصف هنا وابتدي اشبك يا بنات. بكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقة، اني فوق كل فراغ بشتغل عمود، وفوق السلاسل ال5 بشتغل 6 عمود بلفة. فوق العمود رقم 3 بشتغل غرزة بيكوت مكونة من 3 سلسلة وبقفلها بغرزة منزلقة، ولو حابين تقفلوا بردك بغرزة حشو مفيش مشكلة، لغاية ما بوصل لنهاية السطر في ثالث سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة. دي كانت فكرة الفيديو بتاع النهاردة، او وحدتي النهاردة. هي وحدة سهلة وبسيطة متاخدش مننا وقت ولا مجهود، لكن جميلة ومميزة وسهلة وبسيطة زي ما احنا شايفين، حتى كمان في طريقة تجميع الوحدات. اتمنى ان فكرة النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم، وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي، وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.